اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير نتوما تشوفوا هاد la vidéo نتاع نهار اليوم. وصفتنا لنهار اليوم محمر على طريقه الغرب الجزائري نتاع الجدود، في نص ساعة يطيب، يجي زبدة، ديروه في كاع المناسبات، بزاف بنين. بلا ما نطول عليكم شوفوا طريقه التحضير. نحتاج اللحم، ماذا بيكم غير الهبره، نتبله. نحتاج زوج مغارف كبار موتارد وتوابل كما سكينجبير، كركم، زعفران، وفلفله حمراء حارة وحلوه، شوية ثوم غبرة. انا ذوبت الزبدة، درت زوج مغارف كبار دايبه، ثوم râpé وورق تاع رند. نطلي اللحم مليح ونخليه يتشرب ساعة ولا ساعتين. السر هنا اللي يخليه يجي هبال، بنته تجي top والله ما ينشبع. وفي كوكوط نغبي بصله، نضيف لها زوج مغارف كبار نتاع الزبدة اللي ذوبتها، ونقلي بصل مليح. ومين بعد ما يتقلى غاية نحط طرف نتاع اللحم بعد ما تشربو مليح، نضيف له بعد الملح، انا درته في الاخير. وبعد ما يتقلى نمرقه بكاس تاع ماء ونغلق حتى يطيب يجي زبدة. هذه الوصفة اللي ما نبدلهاش، تجي grave بنينه، و la sauce تاعها تجي ثقيلة ويجي اللحم يذوب. كي تجربوها غادي تقولوا لي على le goût. واللي يبغي يشبحه باللوز ولا المعدنوس هنا اختياري. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش like وال partage، ونشوفكم في وصفة أخرى من وصفاتي. سلام.